السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا bien. اليوم رانا مع 300 colonne de direction. هنايا المشاكل اللي تقدر دير la direction. كاين ناس بزاف كي تولي ثقيلة la direction تحسب بلي عندها crémaillère بدا تاعها ولا les roulements طاسو، ولا هي يروحوا هادو les galets كي راكم تشوفيهم مكسرين لهنا. la colonne تتكسر roulement، كي تكسر roulement تولي la direction ثقيله. واش تقدر تهلك لك هذه معاها؟ كي تكسر لك colonne direction يقدر يروح لك commodo، يقدر يروح لك هذا او سلك ما به والو. يقدر كي تروح لك يتكسر هذا ال commodo وهو اللي غالي. هنايا كاين ناس بزاف تقول لك اذا يتعاودوا les roulements، اذا يتعاودوا les roulements وحدهم ولا هادوما les barres هادوما دايرينهم بالعاني مسارتيين من الداخل، كلي شغل فيهم des bagues ما يتنحاوش. كي تحب تبد نحيها تقدر تكسرها وتنحيها وتبدل roulement، بصح من بعد فيك تولي هذه la colonne ما تشدش بلاصتها، تولي ال volant يحبط، تولي هكذا، تولي كلي هذه تحبط هكذا. هنا كي يروح ال sertage تاعها تولي هذه هي اللي تحبط. هنايا تنبع colonne de direction جديده. فتحنا ال boîte هذيك، المستحسن تخدم الخدمة هذه، ما عندك ما دير. الطوموبيل واش تقول قوم ولا طلق، ما عندك ما راح دير. des fois كي تجيك pièce هكذا غالية واش تولي دير؟ تولي تصرف، وخير ما تجيك في زوج بياسات غالية تجيك في وحده غالية. هاي ليك la colonne de direction، بسم الله. la colonne de direction تجي من الفوق حتى للتحت، ال roulement تاعها هاي ليك وراهي، وتجي complet من ال crémaillère هنا حتى للفوق بال réglage تاعها. هذه حاجة واحدة اخرى. هنا كي تجي démonter طوموبيل، اي طوموبيل، سواء كانت هذه سواء كانت واحدة اخرى، هنا يلزم لك obligatoire دير ال volant تاعك قباله باش démonter volant ولا colonne ولا commodo ولا، لانه لو كانت تمونطيها والرود مبراكين يقدر يتكسر لك la tresse تاع ال commodo. شوف les bagues هذوما وراهم، les bagues وراهم طايحين لداخل وحطوا حتى لتحت، ولا عنده تزريط ولا direction ثقيله. ناس بزاف قالوا له بالك crémaillère، بعد كي فيريفينا شدينا ال volant طلعنا وحبطنا عرفنا باللي colonne de direction. هنايا راح نبدلوها على ربي ان شاء الله بجديده، برك يلزم la direction تكون قباله، لانه كاين dessin لهنا ال commodo يقول لك ممنوع منعا باتا، ممنوع منعا باتا ديمونطيه ومرود مبراكين كيما راكم تشوفوا لهنايا، كيما راكم تشوفوا لهنا يدير لك X رود مبراكين ممنوع. رود قباله يدير لك كيما راك تشوف راه صبعي لهنا سوا سوا. رود مبراكين يقول لك لا لا، هنا غير تنحي ال volant يبلوكي ال commodo هذا. هنا كاين sécurité هنا هاولي راه ما تدورش la tresse باش ما تقطعش. انت كي تنحي قباله لازم يعاودوا لي قباله. هذا هو le principe تاع ال démontage تاع الطوموبيل. Bon كي نكملوها ندير لكم فيديو. السلام عليكم. السلام عليكم. من بعد ما ريقلنا la colonne de direction بدلناه والحمد لله، l'airbag طافي و klaxon، ال klaxon كاين، يتسمى la tresse ما راحتلناش. هنا كيف تعرف la tresse، كيف تعرف ال colonne direction بدات تروح لك؟ تحكم ال volant هكذا، الا لقيت فيه ال jeu latéral هذا هنا ما كاش ال jeu، هنا راهي جديده. الا زغت ال volant تاعك هكذا ودارت لك طق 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 طق، عرف بلي les bagues تاعها بداو يروحوا، باش دير حسابك. حنا الا راحت la colonne de direction رانا في رحمه ربي، وتعاودت رانا في رحمه ربي، رانا في رحمه ربي. تخاف يروح le commodo هذا، ال commodo هو اللي غالي، يدير واحد 22000 ولا 27000 تروح له la tresse تاعو يتكسر complètement. هنا هذا الشيء اذا بدات تتقربع لك ودير لك هنا، de préférence ما تمشيش بها باش ما يروحش ال commodo هكذا. خويا السلام عليكم خوتي.